عظم ربك سبحانه وتعالى بالحلف، فإن الحلف نوع من أنواع العبادات التي شرعها الله سبحانه وتعالى، والحلف هو أمر من أمور التعظيم لله جل وعلا. وكان الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يحلف بالله عز وجل. الموحد لا يحلف بغير الله عز وجل مهما عظم هذا الشخص. لا ملك مقرب، كان يقول واحد لا وجبريل، جبريل عظيم، رسول من رسل الملائكة وعظيم من عظماء الملائكة، ومع ذلك لا نحلف بجبريل، إنما نحلف برب جبريل. لا نحلف بأي نبي ولا رسول ولو كان محمد صلى الله عليه وسلم وهو سيد الخلق عليه الصلاة والسلام. ما نقول لا ومحمد أو ومحمد كذا وكذا، أبدا لا يجوز، هذا من الشرك بالله سبحانه وتعالى. وكذا إخوانه الأنبياء والمرسلين. لا نحلف بأحد من الصحابة رضي الله عنهم، لا أبو بكر ولا عمر ولا عثمان ولا علي ولا الحسن ولا الحسين ولا غيرهم من الصحابة، لا من آل بيت النبي صلى الله عليه وسلم ولا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، مع عظمتهم ومكانتهم، إلا أنه لا يجوز في الشرع أن أحلف بغير الله عز وجل. فالشيطان يستخدم الحلف في تغيير الأمور، ومنها أن يجعلك تشرك بالله عز وجل في أن تعظم غير الله سبحانه وتعالى بالحلف. إياك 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 إياك، من كان حالفا فلا يحلف إلا بالله سبحانه وتعالى. فاحذر من الشرك واحذر من الكبائر، وعلم لسانك وعود لسانك على أن لا تحلف إلا بالله عز وجل، وإياك أن تكون حلافا فلا تحلف إلا لأمر عظيم. هكذا كان النبي صلى الله عليه وسلم، لو جمعنا الأحوال والوقائع التي مرت عليه ما حلف بالله إلا في أمور يسيرة جدا.